على المنتخب الجزائري اليوم. فينكم عرب اسيا؟ اجي تشوف اكبر نتيجة مسجله في كاس العرب لحد الان، شكون هو؟ راه هو المنتخب الجزائري. تبارك الله على المنتخب الجزائري، اليوم كيقدموا مقابله اسطورية، مقابله واعرة، مقابله فيها اهداف، فيها فرجه. اليوم رجع المنتخب الجزائري للمنافسة، اليوم رجع لكم بطل كاس العرب. يعني اليوم المنتخب الجزائري قال لكم انا هنا، يعني عول على الربعه على الخمسة صافي. وهذا بايه وهذه هي الفراجه، هكا بحال هكا خصهم يبقاو يسكتوا، ما يبقاوش يدويو. راه شفتهم كثرت فيهم الهضرة بزاف هذوك صحاب السفنجه. يعني هنا المنتخب الجزائري اليوم كيثبت، كيقول لهم راني حاضر صافي، السلام عليكم. اليوم كاينه كره عند تبارك الله عند المنتخب الجزائري. مبروك لهم هذا الانتصار ومبروك للشعب الجزائري هذا الانتصار حتى هو اللي الصراحة استمتعنا بهذا الماتش اليوم. اليوم تفرجنا في كره جزائرية حاضره. اليوم تبارك الله المنتخب الجزائري كيغربل ليا البحرين. مبروك عليكم هذا الفوز هذا، مبروك عليكم هذا الاداء تبارك الله الرائع للمنتخب الجزائري في هذه المقابلة بالضبط اليوم.